أهلا بالسادة المستمعين والمستمعات في حلقة جديدة من السلسلة العامة. الحلقة اللي رانا فيها هي الحلقة 62 من السلسلة العامة، والحلقة السادسة من سلسلة القرآن والكتب السابقة. في هذه الحلقة سوف نستكمل استعراض الآيات التي يتعامل فيها القرآن مع الكتب السابقة في وقته، والعلاقة التي يرسمه معها. سعيد، خليك تكمل استعراض النصوص ونكمل. وأهلا بالسادة أو الأصدقاء صديقات المتابعين والمتابعات. دائما ما زلنا في آل عمران، في سورة آل عمران، وهي السورة الثالثة، والآية رقم الآيات 113 حتى 115. هنا أيضا القرآن يبين بشكل واضح باللي أهل الأديان ليسوا، وهنا يخص أهل الكتاب، يقول ما مش كيف ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. وفي قراءة وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين. إذن راه يقول باللي الخير اللي داروه محفوظ ولن ينكر عليهم، وأنه أهل الكتاب ما همش كيف فيهم كما يقولوا فيهم وعليهم، يعني فيهم الصالحين وفيهم غير ذلك، كما كل أهل الأديان. Donc, نقرأ الترجمة. Mais ils ne sont pas tous pareils. Il est parmi les gens du livre une communauté droite qui, aux heures de la nuit, récite les versets d'Allah et se prosterne, en se prosternant. Ils croient en Allah et au jour dernier, ordonnent le convenable, interdisent le blâmable et concourent aux bonnes œuvres. Ceux-là sont parmi les gens de bien. Et quelque bien qu'ils fassent, il ne leur sera pas dénié, car Allah connaît bien les pieux. إذن الكتاب طبعا اليهود والنصارى، هذا هو المقصود هنا به الكتاب. إذن هذو ما همش، هو يعني ما يحطهمش كلهم في شكارة واحدة كما يديروا الأغلبية، يعني كما الأغلبية عندنا الدير أنه تحط كل أهل الكتاب اليهود والنصارى في شكارة واحدة. القرآن لا يتعامل بهذا الشكل، ويقول ليسوا سواء، ما همش ماشي كيف. كذلك في الآية من سورة آل عمران دائما الآية 119 يقول ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. Vous musulmans, vous les aimez alors qu'ils ne vous aiment pas et vous avez foi dans le livre tout entier. Et lorsqu'ils vous rencontrent, ils disent nous croyons. Et une fois seul, une fois seul, de rage contre vous, ils se mordent les bouts des doigts. Dis, mourrez de votre rage. En vérité, Allah connaît fort bien le contenu des cœurs. يعني oui. هنا كاين حاجة أنا أتحفظ على كلمة أو musulman. هنا ما تهضر على لي ميوزولمون بالمعنى اللي انا فاهمه، يا اتباع الرساله المحمديه. ليه هي بيان سور، هذا هو المقصود، باش يعني ندخلوا سكون ابل شويه ماشي لو ريلاتيفيزم، يعني ندخلوا شويه يعني المفهوم في هنا لي ميوزولمان هضر عليهم باسكو اتباع الرساله المحمديه مسلمون، اتباع الرساله تاع المسيح مسلمون، اتباع الرساله تاع موسى مسلمون، كلهم مسلمون من اتباع المله الابراهيميه. اذا هنايا يجب علينا نهضروا في الترجمه الايه لمن تختص. آية تهضر مع المسلمين الذين هم من أتباع الرسالة المحمدية والذين عندهم علاقة، وشنو هي العلاقة التي يجب أن تربطهم مع أهل الكتاب اللي في وقتهم. هذا هو المقصود. إذن نعاود، ها أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. مربط الفرس هو هذا، وتؤمنون بالكتاب كله، أو يقول للمسلمين أنتم تؤمنون بكل الكتاب، بمعنى كتابكم وكتبهم. أنا نعاود نرجع للتفسير هنا. وش يقول ابن كثير في التفسير تاعو؟ يقول
قال محمد بن إسحاق حدثني محمد بن محمد عن عكرمة أو سعيد بن جبير عن ابن عباس. إذن ابن كثير يروي عن ابن عباس يقول ابن عباس يقول وتؤمنون بالكتاب كله أي بكتابكم وكتابهم وبما مضى من الكتب قبل ذلك، أي بكل الكتب السابقة. هو تؤمنون بالكتاب كله أي تؤمنون بجميع الكتب السابقة، وهذه أيضا حجة في هذا الباب. Voilà. Donc هنا في الترجمة كيقول vous avez foi dans le livre tout entier. هنا فيه شوية فيه شبهة، ولكن المقصود en fait toutes les écritures. Il aurait dû traduire les écritures. يعني toutes les écritures les anciennes كل الكتاب الكتب المقدسة. ثاني كناية سورة البقرة الذين يؤمنون بالله وكتبه ورسله واليوم الآخر، فالذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أركان الإيمان. وعلاش تقول كتبه إذا كان كاين فيه غير كتاب واحد؟ لا تجمعها إذا تتمثل في واحد فقط. علاش ديرها في صيغة الجمع؟ وانت يا مسلم كي نقول يا مسلم اليوم، ما معنى انك تؤمن بكتبه وتقول لي لا نؤمن بالانجيل بصح اللي مش محرفه؟ واش يقول لك اؤمن بالكتاب وخلاص. تو سامبلومون فوالا. دونك دائما في سورة آل عمران، وهذا آخر نص من سورة عفوا آخر نص من سورة آل عمران الآية 199 يقول هنا يأكد بأنه كاين فئة، كاين ناس من أهل الكتاب يؤمنون بكتابهم وبكتابكم، يعني بكتاب المسلمين وبكتابهم. يقول وإن من أهل الكتاب لمن يؤمنون بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. Donc, il y a certes parmi les gens du livre ceux qui croient en Allah et en ceux qu'on a fait descendre vers vous et en ceux qu'on a fait descendre vers eux. Ils sont humbles vers Allah et ne vendent point les versets d'Allah à vil prix. Voilà ceux dont la récompense est auprès de leur Seigneur. En vérité, Allah est prompt à faire les comptes. Donc, et d'ailleurs ها يقول من الذين آمنوا، يعني من أهل الكتاب من يؤمنوا بما لديهم، عندها ما لديهم في ذلك الوقت وبما لديكم ولديكم. هذه الآية تقول يؤمنون بما لديهم وبما لديكم. واش معناتها؟ ما لديهم هو صحيح وما لديكم هو ثاني صحيح. ما تقدرش تقول لي بليك الإنجيل اللي كان عندهم في هذاك الوقت محرف إذا كان يطابق ما يوجد في القرآن اللي عندك. لا يعني ما تقدرش. بما أنه يؤمن بما لديه ويؤمن بما لديك وما كاش تناقض بالنسبة للقرآن في هذه النقطة، إذا ما كان لديه يؤكد كاع الآيات اللي أنا نستعرضهم بأنه ما كان لديه القرآن ما كانش عنده مشكل مع يعني الكتب الظاهرة في هذاك الوقت. ما كانش عنده مشكل مع التوراة، كان عنده مشكل مع التلمود. ما كانش عنده المشكل مع الآيات، كان من الذي عنده مشكل مع الناس الذين يشترون بها ثمنا قليلا. دائما من يشترون بها ثمنا قليلا تعود وتعود وتعود. البروبليم سيتي لانستيتيوشن ريليجيوز، المؤسسة الدينية، اللي داهم فات الدين باش يخدموا به المعنى الشخصية. المشكل ليس في الرسالة، المشكل ليس في الكتب هذا اللي يسمى اليوم الكتاب المقدس ادروات اغوش ولا الحكايات اللي قادر يجيبهم. لازم تفهموا بلي كاين ناس كي تسمع حكايه في الكتاب المقدس ما ربي ولا كما يقولوا ولا الله ينقل امور اللي يمكن ان نرى فيها كفريات، ولكن الكفر لا ينسب الى الكتاب. ناقل الكفر ليس بكافر. كي تحكي حكايه تشوفها انت ديغرادونت ولا تشوفها لاخص، الحكايه هذيك صرات باسكو في وقتها ما كانش ديغرادونت. في وقتها لو رابور الناس علاقتهم بالكتب المقدسه، باسكو المقدسه كاين اللي يقدسها، القران كاين اللي يقدسه اذا مقدس، لا بيبل كاين اللي يقدسها اذا هي مقدسه، التوراه كاين اللي يقدسها اذا كاين مقدسه، المسلمين يقدسوا من حتى لا خصمي البخاري دونك اذا هو مقدس. الكتب المقدسه هي الكتب التي تحظى بالتقديس. يلزم الناس يفهموا بأنه المحتوى تاع هذه الكتب يجب أن يقرأ في سياقه، يجب أن يقرأ إذا كان تاريخ، إذا كان يحكي حكاية، إذا لا ينسب que tu sois outré par une histoire ne veut pas dire que la personne qui la raconte est en train d'en fait de commettre l'offense.
يعني انت كي تحكي مثلا كي تجيب حديث من البخاري ويحكي بلي كيفاش مثلا تصرى كلكو شوز اللي مثلا هذاك اللي سرق له مثلا حوايج وي تو سا. هاد الحكايه سو ني با باسكو تو لا رابورت كو انت راك تو كومي لوفونس. الحكايه موجوده. الكتاب المقدس عندما يجيب حكايه كي بو اتر اوفونسونت ça veut pas dire que هو il est offensant. ايوه، احنا دائما قلنا بان التعرف على الاديان يكون بمرافقه اهلها. يعني انك ما تقدرش انت تحكم او تصدر احكام تخص دين من الاديان بدون الرجوع الى اهل ذلك الدين والمقولات تاعهم وش عندهم من نصوص. ما تقدرش يعني. فهنا نمر الى سوره النساء. اوكي. النساء نبدأ الآية 123 حتى 125. هنا يأكد بأن دخول الجنة ليس بالأديان وإنما بالأعمال. ويأكد أيضا على ملة إبراهيم أنها هي الدين التوحيدي وأنها تشمل كل الأديان السابقة، وأن أهلها كلهم مسلمون أيضا ولهم الحق في الجنة مثل المسلمين المحمديين. ألوش يقول ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. إذن هنا أو فيه تأكيد على المعاني السابقة اللي قلناها. راه يقول باللي القضية ليس أنكم يعني العبرة ليست بكونكم أنتم مسلمين أو من أتباع الديانة المحمدية الرسالة المحمدية أو كونهم هما الآخرين من أتباع الرسالة الموسوية أو الآخرين من أتباع الرسالة العيسوية. مش هذا هو العبرة بالأعمال تاعكم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به منكم ومنهم. بالمقابل بمفهوم المخالفة من يعمل خيرا ثاني يجزى به منكم ومنهم. إذن ما تظنوش باللي لأنكم أنتم من أتباع الرسالة المحمدية وهم ليسوا هم من أتباع نبي آخر، إذن هم الخير تاعهم مضروب في الصفر. أعمالهم الخيرية مضروبة في صفر فقط لأنهم ليسوا مثلكم. هذا ما تظنوش هكذا. هو رأي يأكد هذا المعنى. ليس بأمانيكم ولا أمانيكم ماشي بالتخيلات تاعكم. المسألة ماشي واش راكم تتخيلوا انتم. المسألة هي ما هو في الواقع. ما هو في الواقع هو أن من يعمل سوءا يجزى به مهما كان دينه ومن يعمل خيرا ثاني يثاب به مهما كان دينه. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به. Donc la traduction, ceci ne dépend ni de vos désirs ni des gens du livre. Quiconque fait un mal sera rétribué pour cela et ne trouvera en sa faveur hors d'Allah ni allié ni secoureur. Et quiconque, homme ou femme, fait de bonnes œuvres tout en étant croyants, les voilà ceux qui entreront au paradis et on ne leur fera aucune injustice, fût-ce d'un creux de noyau de date. Qui est meilleur en religion que celui qui soumet à Allah son être tout en se conformant à la loi révélée et suivant la religion d'Abraham, homme de droiture, et Allah avait pris Abraham pour ami privilégié. اتخذ الله إبراهيم خليلا. دونك هنا بيان سور نفس المعنى اللي شفناه راهو في الترجمة هو نفس المعنى السابق اللي قلناه. إذن العبرة ليست بكونكم أنتم أتباع الرسالة المحمدية أو كونهم هما أتباع رسالة موسى أو رسالة الآخرين أتباع رسالة عيسى، وإنما العبرة بالعمل، العبرة بالأعمال. فكل من يعمل الخير يجزى به ويعمل الشر يجزى به مهما كان الانتماء الديني نتاعو. المفيد أن يكون ملة إبراهيم هي موجودة في التوراة، موجودة في الإنجيل، وموجودة في القرآن، من أتباع الرسالات الثلاثة. وموجودة حتى في الصابئة، وما فافوار باللي موجودة حتى في الصابئة. باش نهضروا برك على أهل الكتاب، برك أنا يهضر على أهل الكتاب. هو لأنه هو لم يستثني حتى الصابئة والمجوس ما استثناهمش. أخرى في آية أخرى يهضر على الآية هذه فقط. أنا في هذه هنا راه يهضر على أهل الكتاب.
دائما في سورة النساء الآية 136 هنا أيضا يأكد على وحدة الملة الإبراهيمية ووحدة الدين وشرعية الآخر الديني. يقول يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله يا أيها الذين آمنوا آمنوا. هنا هذا أمر يعني فيه تأكيد وتدقيق. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبله. آمنوا بهم كاع، راه يأمرهم يأمنوا بهم كاع، وهي الكتب اللي كانت في وقتها يعني لأنه لا يمكن تأمر الناس يأمنوا بالمعدوم بما هو غير موجود. كي شغل أنا نقول لك روح اشري لي الشيء الفلاني وهو غير موجود في السوق، فأنا كأنني الأمر تاعي عبث، الأمر تاعي ليك يولي كي نقول لك روح اشري لي شيء وأنا أعلم أنه غير موجود في السوق. وخصوصا وأنت العليم السميع العليم اللي عارف بلي راهم غير موجود، يعني ما كاش كيفاش تقول الناس يأمنوا بحاجة ما كاش، حاجة لا وجود لها، لا يمكن. إذن يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Oh les croyants, soyez fermes en votre foi en Allah, en son messager. هنا ثاني ترجمة راهي انحرفت شوية لأنه ماهوش آمين بزاف، كان المفروض يقول Oh les croyants, croyez. له تأكيد يا أيها الذين آمنوا آمنوا، مش عارفوا علاش. المهم هو هنا قال Oh les croyants, soyez fermes en votre foi en Allah, en son messager, au livre qu'il a fait descendre sur son messager et au livre qu'il a fait descendre avant. Quiconque ne croit pas en Allah, en ses anges, en ses livres, en ses messagers et au jour dernier s'égare loin dans l'égarement. إذن هذا دائما في سورة النساء عندنا رقم 150 حتى 152 دائما نفس المعنى، تأكيد وحدة الدين ووحدة الملة الإبراهيمية وشرعية الآخر الديني. يقول إن الذين يكفرون بالله، هنا تبع مليح، هنا تشوف هنا تبع مليح السياق، راهو فيه سياق شديد. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. يحبوا يفرقوا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. هذوما سي لي فغي يعني ميكريون اللي يحبوا يفرقوا، يقول لك نقبل غير هذا إيه وهذا لا، هذا مليح وهذا ماشي مليح، اللي يحبوا يفرقوا بين الرسالات الإلهية. لا لا بيبل مليحه والكتب الاخرى ماشي مليحه، غير لا تورا اللي مليحه، العهد الجديد ماشي مليح، غير القران المسيح، هذو كتب محرفه، هذو كاع راكم في نفس الاسم سواء، لانكم تفرقون بين الله وكتبه ورسله. إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض، يعني نؤمن ببعض الرسل أو ببعض الرسالات ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسوله، شوف هو يزيد يأكد ويكرر، والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Donc ceux qui ne croient pas en Allah et en ses messagers et qui veulent faire distinction entre Allah et ses messagers et qui disent nous croyons en certains d'entre eux mais ne croyons pas en d'autres et qui veulent prendre un chemin intermédiaire entre la foi et la mécréance, les voilà les vrais mécréants et nous avons préparé pour les mécréants un châtiment avilissant. Donc, et ceux qui croient en Allah et en ses messagers et qui ne font de différence entre ces derniers, donc qui ne font pas de différence entre ces derniers, voilà ceux à qui il donnera leur récompense et Allah est pardonneur et miséricordieux. إذن هذه راهي مش برك راهي واضحة، راهي فيها وعيد، أي توعدهم، يتوعدهم ويهددهم كيفاش تريدون أن تفرقوا، إذن راكم خرجتوا على الطريق. دائما الآن خرج أن ننتهي بهذا
نكون انتهينا من استعراض آيات سورة النساء، وندخل في سورة المائدة، وهي السورة الخامسة، الآية 42 حتى 48. هنا عندنا وقفة، ونتمنى الوقت يكفي، وإذا ما كفاش نعاود نرجع لهذا النص لأنه طويل. عندنا الوقت، كمل. لأنه طويل. هنا لازمنا تدقيق، وهنا نطلب إذا المشاهدين يقدروا يفتحوا المصحف الإلكتروني أو الورقي على سورة المائدة رقم 42، هذا باش يقدروا يتبعوا مليح، يتبعوا معايا، لأن النص شوية طويل وحساس جدا. أنا راه يتكلم على اليهود، أو يقول سماعون للكذب، طبعا ماشي كلهم، يتكلم على بعضهم، على بعض اليهود، يعني المؤسسة الدينية غالبا. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا. طبعا مع العلم أنه كلمة حكم في القرآن سي جوجي، سي با غوفيرني، هو القضاء، هو الحكم القضائي. ولو كان حب له اسمه، ولو كان قال لهم أي لو بوفوار فيهم واحكم فيهم، لا، حتى هو القرآن لا يستعمل لو بوفوار، واحكمهم، حكم شيئا، يعني حكم شيئا، أن تحكم بين أو في شيء. معلش، شوف بالعقل، اللغة العربية، العرب ما يعرفوش حكم بمعنى غوفيرني. شوف سورة سبأ، وش قال على ملكة سبأ؟ إني لا في سورة النمل الهدهد وش قال؟ إني وجدت امرأة، وش قال؟ تحكمهم، قال تملكهم، ما قالش تحكمهم. العربي ما يعرفش حكم بمعنى غوفيرني في السياسة، العربي يعرف حكم بمعنى ديري جوجي، هذا ما كان. ولهذا جات من الحكمة، لا ساجيس، حكم، الحكام سي لي ساج، سي لي جوج لي ساج. ما كانش في اللغة العربية، في القاموس العربي حكم بمعنى غوفيرني. المشكلة وين صرا؟ المشكل هو القواميس الحديثة تاع القرن 19 اللي بدات تظهر في المشرق، اللي ترجمت لا غوفيرنانس بالحكم، داروا اكبر خطا، دخلونا في مشكل كبير. ومن بعد زاد سيد قطب عماها لما جاء تكلم ومن لم يحكم بما انزل الله، انت فسرها بلا غوفيرنانس، الوغ ما عندها حتى علاقه بلا غوفيرنانس. معليش كمل. طبعا لخدمه الايديولوجيا الاخوانيه هنايا. المهم سماعون للكذب أكلون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت يعني بينهم، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط يعني بالعدل، إن الله يحب المقسطين. بعد ايش يقولوا؟ وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله؟ أصلا علاش يجوا لكم عندهم الأحكام في التوراة، حكم الله فيها، عندهم الأحكام الإلهية في التوراة، علاه يجوا عندك؟ هنا أو يتعجب منهم، أو يتعجب وكيف يحكمونك. شوف باش الناس يفهموا، ديجا يهضر مع محمد بن عبد الله الآية هذه، معناتها أو إذا أو يهضر على التوراة اللي عندهم في هذاك الوقت، التي كانت بين أيديهم، بين أيدي الناس متداولة في ذلك الوقت، بين أيدي اليهود بشكل عام، بين أيدي بني إسرائيل. أو يقول لهم كيف يحكمونك، يعني يتعجب منهم، على يجوا لك أصلا لتحكم بينهم، رغم عندهم الكتاب. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. أو يقول باللي فيها الهدى، إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. وما تقوليش ماشي اللي كانت عندهم، يقول وعندهم التوراة، عندهم التوراة هي عندهم، لا تغاري عندهم. هذوك الناس اللي في القرن السادس اللي يجوا يتحاكموا عندك، إذا فوالا عندهم التوراة بين يديهم، عندهم وفيها الهدى والنور. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. هنا راه ينكر على المؤسسة الدينية، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ومن لم يحكم celui qui ne juge pas، يعني ماشي كي نو غوفيرن با، سي با لا غوفيرنانس. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. زيد وكتبنا عليهم فيها ان النفس بالنفس والعين بالعين، لا لوا دو تاليون،
قانون القصاص وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة إذن عيسى يصدق التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور إذن الإنجيل أيضا فيه الهدى ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين زيد وليحكم أهل الإنجيل بواش ما قالش بالقرآن وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون زيد وزيد يقول ذركا وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله بين من قومك يعني اتباعك فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع خاطر الآخرين قال لهم حكموا بالإنجيل والآخرين قال لهم عندكم التوراة تاعكم احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ما تقوليش أنا هذاك ملزم اليهودي ملزم بالقرآن والمسيحي ملزم بالتوراة ما كاش كل واحد عنده كتابه عنده شرعة تاعو يحكم بها يعيش بها ويرجع لها لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا وما قال وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه وقال التوراة أحكموا عندكم كتابكم فيه هدى ونور على تجوا ليه يحكم على تجوا للرسول يحكم بيناتكم راه عندكم إذن لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا وما زال يزيد يأكد ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة يدير لكم كتاب واحد ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إذن العبرة بالعمل الصالح بالخير بعمل الخير العبرة بالعمل فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون دونك هنا تشوف باللي هو هنا راه يأكد باللي أو يعترف بالتوراة يعترف بالأناجيل أو بالإنجيل ويأكد على اليهود أو بنو إسرائيل يتأكد عليهم أنهم يطبقوا كتابهم ويأكد على النصارى أنهم يطبقوا كتابهم ويقول كل واحد وكتابه كل واحد والمنهج تاعو ما نخلطوش ما تلزمنيش بكتابك وما نلزمكش بكتابي وكل واحد وانتم عندكم الهدى والاخرين ثاني عندهم وهذاك عنده وهذاك عنده وكل واحد يشد في كتابه كل واحد يشد في كتابه والعبرة التسابق ليس أنك تقول ديني خير من دينك وهذاك لا العبرة بالأعمال العبرة بالعمل استبقوا الخيرات فاستبقوا الخيرات دونك نقرأ الترجمة Ils sont attentifs aux mensonges et voraces de gains illicites s'ils viennent à toi. Sois juge entre eux ou détourne-toi d'eux. Et si tu te détournes d'eux, jamais ils ne pourront faire aucun mal. Donc, Zahir, ils ne pourront te faire, voilà, ils ne pourront te faire aucun mal. Et si tu juges, alors juge entre eux en équité, car Allah aime ceux qui jugent équitablement. Mais comment te demanderait-il d'être leur juge quand ils ont avec eux la Torah dans laquelle se trouve le jugement d'Allah? Et puis, après cela, ils jettent ton jugement. Ils rejettent ton jugement. Ces gens-là ne sont nullement les croyants. Nous avons fait descendre la Torah dans laquelle il y a guide et lumière. C'est sur sa base que les prophètes qui se sont soumis à Allah ainsi que les rabbins et les docteurs jugent les affaires des Juifs. Car on leur a confié la garde du livre d'Allah et ils en sont les témoins. Ne craignez donc pas les gens, mais craignez moi. Et ne vendez pas mes enseignements à vil prix. Et ceux qui ne jugent pas d'après ce qu'Allah a fait descendre, les voilà les mécréants. Et nous y avons prescrit pour eux vie pour vie, œil pour œil, nez pour nez, oreille pour oreille, dent pour dent. Les blessures tombent sous la loi du talion. Après, quiconque y renonce par charité, cela lui vaudra une expiation. Et ceux qui ne jugent pas d'après ce qu'Allah a fait descendre, ceux-là sont des injustes.
Et nous avons envoyé après eux Jésus, fils de Marie, pour confirmer ce qu'il y avait dans la Torah avant lui. Et nous lui avons donné l'évangile où il y a guide et lumière pour confirmer ce qu'il y avait dans la Torah avant lui. Et un guide et une exhortation pour les pieux. Que les gens de l'évangile jugent d'après ce qu'Allah y a fait descendre. Que les gens de l'évangile, que les gens de l'évangile jugent d'après le Coran, que les gens de l'évangile jugent d'après ce qu'Allah y a fait descendre. Ceux qui ne jugent pas d'après ce qu'Allah a fait descendre, ceux-là sont les pervers. Et sur toi, Mohammed, nous avons fait descendre le livre avec la vérité pour confirmer le livre qui était là avant lui et pour prévaloir sur lui. Juge donc parmi eux d'après ce qu'Allah a fait descendre. Ne suis pas leur passion, loin de la vérité qui t'est venue. À chacun de vous, nous avons assigné une législation et un plan à suivre. À chacun de vous, nous avons assigné une législation et un plan à suivre. Si Allah avait voulu, certes, il aurait fait de vous tous une seule communauté. Mais il veut vous éprouver en ce qu'il vous donne. Concurrencez donc dans les bonnes œuvres. C'est vers Allah qu'est votre retour à tous. Alors il vous informera de ce en quoi vous divergiez. دونك هذه تبقى قضيه نقطه لازم نشير لها هي مساله ومهيمنا عليه. هذه ثاني بعض الناس يتكلموا فيها انه انزلنا اليك الكتاب مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. مهيمنا عليه هذا الكلام اللي قلناه من قبل سيك هو جاي باش الفيزيون اللي حبك هدرت هي اللي تجوز مش هدرتك هذا ما كان يبين بعض التجاوزات اللي وقعت فيها المؤسسه الدينيه وهذه راح نرجع لها من بعد. معليش هكذا نكملوا الحلقه هذه ونخليو الهضره هذه الحلقه المقبله. خلاص اوكي نتوقفوا معنا. شكرا للساده المستمعين والمستمعات. هذه الايه الاخيره اللي هضرنا فيها تاع سوره الايات تاع سوره المائده من 45 47 سي صح 42 48 48. هذه الايات مهمه للغايه. الواحد يحب يزيد يبحث يشوف تحت ضوء القراءه اللي رانا نديروها يشوف يعني القراءات الاخرى ويشوف ما هي الاقرب للواقع. محمد بن عبد الله ما في الرساله تاعو ما حبش يعني كما يقول ما نكرش الكتب اللي قبله وهدر كي كان يهدر على الكتب اللي قبله ما كاش العقليه تاع التحريف. كان يهدر مع الكتب الموجوده في القرن السادس. واذا صار التحريف الفقهاء يقولوا صار التحريف جوست موت الانبياء. اذا الكتب اللي كانت في هذاك الوقت اللي هي راهي في هذا الوقت elle est toujours valide. صحيتو والى الحلقه المقبله.